نحن في ال mi-temps directement دخلنا 10، دخلنا شهاب جبالي en tant que numéro 10. يعني déjà ال changement tactique اللي قلت عليه صار في ال début de معناتها نتاع ال deuxième mi-temps. Après mettre un deuxième attaquant، معناتها انا قعدنا لاخر وقت خايفين من ال blessure نتاع توغاي، est-ce que ينجم يكمل الماتش، est-ce que ما ينجمش يكمل. Donc automatiquement le dernier changement ما كنت نجم نعمله الا في ال5 دقائق الاخرانيين، خاطر كنت نجم نعمل changement في ال70 ولا في ال75، لكن بعد توغاي يتكلم، خاطر déjà من ال première mi-temps عنده un problème de santé. في الاخر زدنا حمروني deuxième attaquant، معناتها مع بريلي deuxième attaquant، حمروني حطيناه شويه à gauche، دياكيتي حمروني. On a eu le choix، قلنا حمروني il est un joueur vif، peut-être كان ينجم يعمل حاجه exploit individuel. والله شو ثم برشا كلام لازم ما نجموش نقولوه. يعني انا en tant que technicien ما نجمش نتكلم في برشا، ما نجمش ندخل في برشا التفاصيل اللي عاقتنا. Entre autres انت قلت كلمات حاجات باهين، معناتها j'insiste اللي sur le plan physique on n'était pas à la hauteur الحق، معناتها indépendamment de la qualité technique ولا واحد، معناتها c'est une équipe اللي on est en train de travailler الحق في حاجات au fur et à mesure. Il y a les blessures، معناتها c'est un problème ماهوش لا médical لا حتى شيء. Donc ثم حاجات اللي ما ان شاء الله تتصلح le plus vite possible. هذا شنو نجم نقول، ما نجمش ندخل في تفاصيل معناتها نتاع des هكا حاجات، لكن on n'est pas au point الحقيقه نتاع ربي. مانيش نخبي في روحي انا ولا نقول نرمي في مسؤوليه على غيري، لكن عندنا معناتها marge نتاع progression في برشا حاجات، في برشا مجالات، sur le plan technique، sur le plan tactique، sur le plan physique surtout. Donc عندنا برشا حاجات لازم تتحسن فيها من المجموعه.